ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. بون رجعت لكم لا سويت تاع لا فيديو بريسيدونت تاع لي برودوي فيزيين. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو، خليكم على سويت تاع لا فيديو. بون نبداو بهذا سير ديبيلاتوار دو شي ميم. فوالا كاينه هذه اللي تجي هكا، هذه البنات هايله انا نوتيليزيها في لي جون تاعي، تجي جون اون بوماد وفيها دي بوندلات هكا، وفيها دي بوندلات انا خلصوني تنحي تري بيان. البري تاعها بان لي 10000 ولا 12000، ماهيش غاليه وديما نوتيليزيها. كاينه هذه كيف هابل بصح بالسيترون البنات زيرو، ما تنحيش طول انا حنطيشها. ما تنحيش، انا رحت باش نشري كيما الاخرى ما لقيتش، لقيت كيما هذه قلت بالك كيفها ما نحاتيش، ما نعرفش علاه. تجي غايبه بزاف، كاتاستروف. هذه مانيش حنعاود نشريها وننصحكم لقيتوها ايفيتي. بون كاين هاد لا كريم ديبيلاتوار دو شي فات هكا، فوالا بو نورمال. البنات هايله تنحيو بها، هايله البلاصه هذيك تبقى دوس، ما فيهاش هذيك الريحه تاع لا كريم ديبيلاتوار، فيها ريحه هايله. البري تاعها تبان لي 35000، هايله البنات وبيان سور نعاود نشريها. On passe maintenant لهاد لي دو كور دو شي نيفيا. هاي البنات il hydrate super bien. L'odeur تاعو c'est l'odeur de fleur d'oranger. Pour la peau normale il hydrate bien. نعاود نشريو لها نو بغيت نتيستي اخرين تاع نيفيا كيما هذاك اللي يجي بلو نورمالمون كاين قدام كاع نتيستي اخرين، بصح هذا مليح ماشي مليح. لو شامبوان هذا ديسونج بور شوفو ساك. هاي البنات انا شعري شايح من لي بوينت، هاي ساعدني ما كان ندير ابري شامبوان ولا. مخدوم بويل بريسيوز و برو فيتامين بي 5. هاي ننصحكم به، البري تاعو 55000، ما تحتاجوا ابري ما تحتاجوا والو. هايل سي ان توب وديما نشري باسكو داخل في لا روتين. كاين هذا شامبوان تيموتي، هذا ما نعرفش اسكو كاين في الجزائر ولا ها، مي نورمالمون بور لي شوفو كولوري. هذا تستاتو صاحبتي هايل، لا كولور ما تروحش خلاص، يعطي اون كولور سوبليم. لودور تاعو ثاني هايله، بلو فرامبواز هايله. لقيتوه ننصح البنات اللي شعرهم مصبوغ، الا لقيتوه نيزيتي با. كاتاستروف هاد لودروز دو شي اليس اللي هضروا عليه كامل وبيان او جديد، راني حنطيشو هكا زيرو البنات زيرو، ما ننصحكمش بيه. تحسوك شغل يحرق الوجه، كاتاستروف زيرو، ما اللي ضربوا بال. عندنا هاد لاموس من لا مارك سنوناس، انا بيريمات لي خلصت لي مانيش حنوتيليزيها. هايله البنات اللي تبغي تبوكلي شعرها سورتو في الصيف، تدوشو ديروها، هي جايه اون موس وديروها في شعركم تعطي لي فيه بوكلي. هايله البنات وجوغ في بوكلي ولا كي او ميم طون تبقى ما تتحركش، هذوك لي بوكل ما يتحركوش. هايله البري تاعها 75 ولا 85 نسيت، لا لقيتوها نيزيتي با بيان سور نعاود نشريها سورتو في الصيف. بون بور لو دونتيفريس هذا سينيال وايت ناو، هاي البنات يبيض سورتو بور لي جون اللي عندهم اون جونسيف كي تري سونسيبل كي حالتي، ننصح به بزاف. لو بري تاعو صح شويه غالي بصح هايل. بيان سور ديما نبقى نشريه داخل ثاني في لا روتين نتاعي. بون كان هذا لو دونتيفريس تاع الجزائر اللي يعرفوه كامل، انا جاي بلون، الحاجه اللي مليح فيه جاي بلون. علاه نوتيليزي ولا نشري نديرو في لي بوطون كي تنوض لي حبه ولا نديرو يشيح بيان، يشيح الحبه هذيك توخ ما يخليش ما تخليش لا سيكاتريس تاعها. ننصحكم به البنات سورتو لي بوطون. بون كاين هاد لي لانجات دو كونفور، لا مارك كونفور هايلين البنات، انا ديما ندي معايا هكا في لو ساك تاعي دي لانجات هكا كيما ندي لو باكي، ما نعرف نمسح بهم يديا نروح ناكل سورتو في لافاك كي نبغي ناكل ولا ما نلقاش وين نغسل نوتيليزيهم. ننصحكم بهم البنات اشريو كيما هكا وحطوهم في لو ساك خير من لو باكي الكبير. عندنا هاد لا بودر نتاع مايبلين دريم مات باودر،
اي خلصت نحسناها ما كانش فيها منا ميغوار. البنات هايله هايله، شفت ما تبينش هذاك لي في تبانو بلاطر هكا تفيكسي بيان لونتيسير لو فون دو تان. هايله ما لقيتوها نيزيتي با مليحه. بون كاين هاد لونتيسير هذا هايل يكاموفلي بيان لي سير، ما يخليش هذوك لي تري هكا تاع لي غيد ما هايل. والحاجه اللي مليحه فيه انه ما زدتش لقيتو، هو نيميرو 2 من لا مارك ايفر بيوتي. لو بري تاعو ما يلحقش تبان لي 30,000 ولا 50، ما يلحقش راني سور. هذا من الذكريات. وبيان سور لو كان كاع نعاود نشريه انا بغيت نشريه. كاين هذا ويل دو كوكو اللي يجي هكا يدير بالي ب20 ولا من لا مارك ايماني. كاين هكا وكان يجي هذيك ايماني يجي خضراء. بون البنات هاي انا نوتيليزيهم ديماكيي بيه بوغ ادغاتي لو فيزاج لي لافغ هايل. نديرو في لي ماسك تاع الشعر في لي بوينت. البنات هايل ننصحكم يكون عندكم ويل دو كوكو في الدار، وسورتو لا مارك ايماني مليحه هايله. بون كاين هذا سيروم دو دكتور راشيل هايل البنات، مخدوم بالذهب والكافيار والكولاجين. نورمالمون عنده 8 ايفي الوجه بزاف نسيتهم. نديرو في الليل قبل ما نرقد. هايل دوكا وخلص لي. وفيه يجي هكا يجي سيروم وفيه واحد لي بوين هكا شغل تاع دوري هايل. تنوضو الصباح تلقاو وجهكم ليس. بيان سور نلقاه نعاود نشريه. عندنا هاد لو ديسولفون من لا مارك كونفور ثاني مليح البنات. ينحي ميم لي كولور فونسي بوردو ما تري ديفيسيل باش واحد ينحيهم وما يخليش هذوك لي طاش اللي يبقاو روج هكا مليح. لو بري تاعو ماهوش غالي، تبالي واحد 15,000 ولا 20,000. ماهوش شرط ان ديسولفون غالي، المهم انا يهمني ينحي هذا مكان نشريه ولا بالك نزيد نسيي دي مارك اخرين. بون نروحو لو كوتي تاع الريسيل. بون الحاجه اللي تخلص ديما في الماكياج هما لي غيسيل، علاه باسكو نوتيليزيهم بزاف وجور ينشفوا نحلو نقفلو يشيلو. بون نبدا بهذا الاول دو شي كيكو. هاي البنات هاي لابروس تاعو جايه هكا هايل. الحاجه اللي تعجبني انا واش نشتي في الريسيل انه يدير لو فوليوم ولا لونغور وما يلصقش الشوافر، ما يلصقهمش جور يحلهم ما يبانوش هكا لاصقين. هذا ما نكره. بون حوست عليه ما زدتش لقيتو، لا لقيتوه قولوا لي من لقيتوه. بون كاين هذا ثاني تاع اوريفلام لابغوس تاعو رقيقه بصح فوالا بصح هاي ثاني ما يلصقش. انا روماركيت كو هادو لي بغوس يجيو شويه رقاق ما يسيباريو ما يخليهمش يلصقوا. وهذا الحاجه اللي مليحه فيه واتر بروف. ابكي اغسلي دوشي عومي ما يسيحش خلاص والو. كان هذا الريسيل تاع الجزائر وكل ما كاش ما يعرفش هذا الريسيل. فوالا هذا من هذيك في بدايه كي بديت الماكياج وكل كان عندي. هاي البنات مليح قداه محتاج شكراطو. بون بصح انا دركا ما كي كنت نلم في حوايجي لقيتو بصح باش نعاود نشريه ما ظنيتش. ومليح ماهوش مليح بصح نبغي ديما نسيي حاجه اخرى. بون كاين هادو اللي جايين هكا شغل تيغري هكا نورمالمون رومانتيك بيوتي ولا بلا ماشي ليسونسيال ما عجبونيش. ما نصهم شايح لابغوس تاعهم ما تعجبنيش. وهادو جوستومون يلصقوا ويسيحوا غراف بصح كاينين اللي يساعدوهم انا ما ساعدونيش مانيش حنعاود نشريهم. كاين هذا تاع ميبلين هاي البنات هو نورمال يجي مكتوب بالصفر بصح تفاصا لابغوس تاعو هايله ثاني فوالا. ميبلين الريسيل تاعهم كامل مليح. كاين هذا كاين واحد اخر يجي جون وكاين واحد اخر يجي نورمال غوز. كاين قداه واحد لي ريسيل تاعهم كامل ملاح بيان سور لا كان نلقاه نشريه مش ما نشريش. وكاين هذا اللي راني يوتيليزي فيه بور هذا لو مومون
هايل. البنات رومانتيك بيرد الا لقيتوه اشريوه، يهبل البري تاعو تولي 35 ولا. هذا البنات لو كود كور نتاعي، انا نشري لي كولور فونسي، كان معفره ماركيتو ولا. هذا ما زدتش لقيتو، لا مارك تاعو ديرماكول، النيميرو تاعو نورمالمون 10، لا ما غلطتش سامحوني ما نعرف، نزيد كونفيرمي ونقول لكم نورمالمون 10. ما زدتش لقيتو. لا كولور تاعو تجي بوردو ويجي مات مات ما يتحركش. الكولور تاعو انا كي نديرو لي نلقاه يقول لي واش من مارك ونعطيهولي وعطيني ندير. هايل مام ريحتو تهبل. رجعت وين نشريه ما لقيتش. لا لقيتوه البنات ننصحكم به اشريوه نيزيتي با. هذا ما كان لي برودوي خلصوا. نزيد نلم لكم دي برودوي اخرين باسكو عندي حوايج راهم خلصوا، نزيد نلمهم لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، ان شاء الله نكون فدتكم بالاكسبيريونس تاعي انا في هاد لي برودوي. ما تنساوش جام ابوني واكتيفي لا كلوش باش تلحقكم une notification كي نحط اون فيديو. نتلاقاو في لا بروجين فيديو ان شاء الله. باي باي.